Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Les Délices de Fadoua. Aujourd'hui, je vous retrouve pour vous proposer une recette de maquereau qui est frais et garnie d'une délicieuse pâte de date. Salam alaikum, نتمنى تكونوا كاع لاباس. معكم فدوى من قناة شهوة فدوى Les Délices de Fadoua. اليوم ان شاء الله غادي نديروا معكم الوصفة نتاع المقروط بطريقة جد سهلة وكيجي هشيش وطري من الداخل. وكما كتعرفوا هو من بين المعسلات اللي كيجيو في رمضان والعيد الصغير، وغادي نخدموه بالعسل المنزلي. غادي نوريكم بصح غير شفويا طريقة عمل العسل المنزلي. خليكم معايا، فرجة ممتعة. Dans un saladier, je verse 880 grammes, environ 2 grands bols de la semoule fine. Moi, j'utilise la semoule renard. 160 grammes de la farine blanche ou un demi-bol. Je mesure avec le même bol tous les ingrédients secs. J'ajoute ensuite une cuillère à café de cannelle, puis une cuillère à soupe de sucre, une demi-cuillère à café de sel, un peu de la gomme arabique, puis 200 grammes de beurre mou, environ 5 cuillères à soupe bombées de beurre. Moi, j'utilise le beurre Vitador de Lidl. Ensuite, je sable le mélange pour faire pénétrer le gras. صافي غادي نشد القصعه ديالي، غادي ندير فيها 880 غرام تاع السميده الرقيقه ولا جوج زلايف كبار. انا عبرت بهذيك الزلافه الكبيره، وغادي ندير فيها نص زلافه نتاع الفرينه فورس ولا 160 غرام، وندير فيها معلقه كبيره نتاع سنيده ومعلقه صغيره نتاع القرفه ومعلقه صغيره ونص معلقه صغيره نتاع الملحه، وندير فيها 200 غرام نتاع الزبده تكون رطبه ولا خمسه نتاع المعالق كبار نتاع الزبده يكونوا عامرين مزيان. صافي وغادي نبسس هادشي مزيان مزيان. هذه مرحله جد مهمه، خص السميده ديالنا تجي شابعه زبده باش ما تجيناش قاصحه في الماكله، خصها تجي فتيه. صافي غادي نبسس هادشي مزيان بيدي هكا، تندخل كاع ديك الزبده في السميده ديالي. غادي ندير لها شغل نتاع الطعام، يعني داكشي يجي مبسس والزبده تجي داخله مزيان في السميده، وتجي بحال كل حبه ديال السميده بوحدها كيما الطعام. Je travaille la pâte de date en ajoutant 2 cuillères à soupe de sésame grillées au four, 2 cuillères à soupe de fleurs d'oranger, puis une cuillère à café de beurre et un peu de la gomme arabique. Après, je mélange le tout. Je mélange bien et je la fais à la forme de boudin. صافي غادي نشد لاباط ديال التمر ديالي، غادي نزيد لها 2 معالق كبار نتاع الزنجلان يكون محمر شويه في الفران، ونزيد لها 2 معالق كبار نتاع ما زهر، ونزيد لها معلقه صغيره نتاع الزبده، ونخلط مزيان مزيان حتى تجمع لي العجينه مزيان، ونديرها على شكل هكا بودان اشريطه، تكون هكا طويله، ما تكون رقيقه، ما تكون غليظه، باش هكا من نوجد العجينه ديالي صافي تجيني الخدمه سهله ومتقونه. خص الخدمه ديالنا تكون متقونه وتكون منظمه. صافي كنسرحهم كاع هكا في الاخر ديالي. كنمشي دابا للسميده. Après, je prends un verre d'eau de fleur d'oranger et un verre d'eau normale. Je les mélange et je commence à ramasser ma pâte sablée petit à petit. On va pas mélanger toute la pâte d'un seul coup, car la semoule, ça sèche vite. صافي غادي نمشي لهذيك السميده ديالي، غادي نخلط كاس ديال ما زهر وكاس ديال الماء، غادي نخلطهم في واحد الكاس كبير، ونبدا ندي غير شويه نتاع السميده ونخلط. ما غاديش نخلط ضربه واحده. السميده البنات الا خلطتوها ضربه واحده راها كتنشف. كنبقى نجر بحال كما كتشوفوا في القصعه، جريت غير شويه نتاع السميده ونخلطها بداك الماء وما زهر. Je vais étaler la pâte pour former un petit boudin. Je creuse un sillon au centre de celui-ci, puis insère à l'intérieur un rouleau de pâte de date. بديت واحد البودان هكاك ودرت له واحد هكا واحد الثقبه هكا في الوسط، وشديت هذاك الغلو ديالي
نتاع التمر وحطيته في الوسط وبلعت مزيان. هذيك السميده خصني نبلع مزيان، السميده خصها تبلع مزيان ونعاود نروليها هكا على الطابله. Après vous pouvez donc former vos macrottes avec le moule. Moi je vais utiliser 3 moules différents. À ce stade il ne vous reste que à les découper en losanges. صافي من بعد ما لويتهم هكا فوق الطابله خديت انايا لي مول ديالي ديال المقروط. انا عندي 3 وغادي نبدا نرشم ونقطع ونحط في اللاطه. انا راني رشمت بهذيك القطعه نتاع البطاطا. هذيك القطعه ديال البطاطا الصراحه كدير واحد السنينات كيجيو زوينين. صافي انا رشمت بيهم بحال هكاك وقطعت بها. تقدر تقطع غير بالموسه، ما عندكش هذيك القطعه ماشي مشكل، ماشي ضروري ديك القطعه. صافي غادي نبقى غاديه بنفس الطريقه حتى تكملي كاع العجينه. هما كما كتشوفوا راني جبدت غير شويه القنت ديال الكسعه وكنعجنو صافي وكنجمعو ما نعجنوش ضربه واحده. وغادي نكمل هكا نفس الطريقه حتى ندير كاع لاباط ديالي كلشي نكمل. Et vous continuez comme ça jusqu'à l'épuisement total de la pâte. شفتوا كندير هذيك الحفيره في الوسط وكنشد هذاك البودان اللي ديجا درناه نتاع التمر وكنحطو في الوسط وكنحاول انني كندفعو شويه بصبيعاتي ونجيب هذيك السميده ونطلعها الفوق. فوالا بحال هكا ندفع التمر والسميده نطلعها الفوق ونبلع بيديداتي بحال هكا. صافي من كنبلعو كنعاود نروليه فوق الطابله كما كتشوفوا. تروليه مزيان حتى يتبلع مزيان. خصنا يتبلع مزيان ولا لاباط ديال التمر ديالنا تبقى لداخل ما تخرجش حتى لينا لبرا باش المنظر نتاع المقروط يبقى زوين. هذا هو المتجاوج. صافي راه هاد لي مول راه كاع ما كيلصقوش واخا ما درت له لا زيت لا زبده لا حتى شي حاجه. صراحه هذا كيجي زوين. صافي وكتشدي هذه ديال القطاعه كتجي زوينه ديال البطاطا. راه ما كاينش غير بالموس ماشي مشكل وكتقطعي هكا كيجي غزال الصراحه. وكنحطو في اللاطه كيبقى ينشف لي. راه بالنسبه للطياب خصو ينشف تماما عاد نطيبوه باش من نديروه في الزيت ما يتبدلش الشكل ديالو، يبقى في الشكل ديالو. On commence la cuisson des macrottes dans une friteuse. On va mettre de l'huile, on va chauffer, ensuite on va faire frire les macrottes. غادي نشدو الفريتوز ديالنا غادي ندير فيها الزيت بزاف ونحميها. فريتوز ولا المقله تقدروا ديروا في المقله ماشي مشكل. انا ديت هنا الفريتوز وحميتها ودرت عاد المقروط ديالي يطيب. ضروري الزيت خصها تكون حاميه مزيان باش من نديروا المقروط ما يتفتتش. Vous pouvez également la cuire dans une poêle remplie d'huile. On va les retourner de temps en temps pour les faire dorer des deux côtés. صافي غادي نبقى مره كندور فيه باش يحمر لي مزيان. Et continuez ainsi jusqu'à l'épuisement total de votre pâte. Une fois retiré de la friture, plongez directement les macrottes dans le miel tiède. صافي ملي كيطيب المقروط كنسقطروه هكا في ديك الشبيكه ديال الفريتوز وكنديرو ديريكتومون في العسل ديالي. بالنسبه للعسل كما قلت لكم راه العسل منزلي درتها في الدار. ديت 2 كيلو نتاع السكر سواء سكر سنيده ولا سكر دي مورسو ولا القالب السكر غير كيف 2 كيلو نتاع السكر درت معاه يطرو لا ربع نتاع الماء. هذه هي القاعده. 2 كيلو نتاع السكر ديري معاه يطرو لا ربع ديال الماء ومعاه ليمه غادي تعصريها ديري هذاك لو جو ديالها تزلعيه تما مع السكر والماء والقشور ديالها حتى هو ترميه تما. صافي خليتها حتى دابت خليته واحد الساعه ولا حتى داب لي داك السكر مع الماء ودرت فوق البوطه. من الاحسن ان العسل ديروها في المرميطه ماشي في الكوكوط حيت العسل ملي كطيب على خاطرها راها كتصدق كتجي زينه احسن من العسل اللي كطيب في الكوكوط. انا جربتهم بجوج. العسل اللي كطيب هكا في المرميطه كتجي شاده مزيان وكتبقاي ترقبي عليها كل ساعه دونك كتعرفي فوقاش غادي طيب ولا لا احسن من ديال الكوكوط. Et voilà le résultat final de nos macrottes. Ils sont très bons et croustillants. Je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo.
Je vous souhaite à toutes et tous de réussir cette recette. N'oubliez pas de cliquer sur j'aime si la vidéo vous a plu, bien sûr. Et n'hésitez pas à laisser vos commentaires ou poser vos questions. Et je me ferai un plaisir de vous répondre. À très bientôt pour une nouvelle vidéo. باي باي. هذا هو الشكل النهائي تاع المقروط ديالنا. راه كيجي محمر ومعلك من الداخل، كيجي معلك ورطب ومقرمش ورطب في نفس الوقت، كيجي زوين بزاف. نتمنى انكم تجربوه، ولا عجبتكم الوصفه كالعاده دايما خليو لي بزاف نتاع لايك والتعليقات ديالكم اللي كتفرحني. بسلامه عليكم، دمتم سالمين.